ازيكم يا جماعه عاملين ايه؟ الفيديو اللي فات بدأنا نتكلم عن التفاوض، وقلنا ان التفاوض سكيل مهمه جدا جدا، مش بس في البيزنس، ده كمان في حياتنا العاديه. كل حياتنا يا جماعه عباره عن مجموعه من التفاوض، اللي عايز يترقى بيتفاوض، اللي عايز مرتبه يزيد بيتفاوض، في الحياه حتى العاديه، في حالات الطلاق في تفاوض، اي خلاف في وجهات النظر التفاوض. افكركم بمعنى التفاوض: اي خلاف بين طرفين محتاج تقعد وتخلي الطرف التاني ده يتنازل عن حاجات علشان يوصل لمنطقة مشتركة، ده اسمه تفاوض. وده مختلف كتير جدا عن عملية السيلينج او عملية البيع، واللي ما بدأش معانا السلسلة ممكن يرجع يجيبها من الاول. ده الفيديو التاني هكلمكم فيه عن انواع التفاوض. في نوعين مهمين جدا للتفاوض. النوع الاول هو حاجة اسمها ديستريبيوتيف. يعني ايه؟ يعني اتنين بيتخانقوا على تورتايه واحدة، فلازم يطلع طرف فيهم كسبان وطرف خسران. ده واحد من أسوأ أنواع التفاوض. طب هل النوع ده مهم؟ مهم جدا. ليه؟ وإمتى بيحصل؟ هو بيحصل لما بتبقى بتتفاوض مع اللي قدامك على سنجل ايشو، يعني حاجة واحدة بس. أديك مثال: أنت نازل تبيع عربيتك، عايز تبيعها ب 300,000، واحد عايز ياخدها منك ب 250. كل 1000 جنيه أنت هتسيبه خسارة ليك ومكسب ليه، وهو العكس. وبالتالي بيحصل نوع من انواع الايه بقى، الشد والجذب. واحد عايز يكسب وواحد عايز يخسر، لان مفيش حاجه بتتفاوضوا عليها غير سعر العربيه اللي انت هتشتريها او هتبيعها. امال ايه الشكل التاني للتفاوض؟ ده شكل اسمه انتجريتيف. يعني ايه انتجريتيف؟ يعني تكاملي. يعني الاتنين بيقعدوا وبيسعوا انهم يوصلوا لحاجه مشتركه تكسبهم هما الاتنين. احنا ليه نلتزم بالتورتيه الصغيره؟ ما تيجي نكبرها، ما تيجي نوسعها، ما تيجي نطلع احنا الاتنين كسبانين. طب ده بيحصل امتى؟ لما يبقى الناس بتتفاوض على مالتي ايشوز، يعني على اكتر من نقطه. يعني انت بتتفاوض مع واحد على ديل، عايز اعمل معاك ديل ب 200,000 جنيه. الديل دوت هو هديلك على خصم 40%، هو بيقول لي لا على 50%. طب ايه رايك نكبر الديل؟ ايه رايك تستفيد بكذا ونعمل لك بونص، نعمل لك ليست، نعمل لك بحيث ان احنا في الاخر خالص نتكامل. هو يكسب ويكسب مجموعته او شركته، وانا كمان اكسب اكتر من اللي كنت هكسبه في الاول. وبالتالي بقت حاجه اسمها انتجريت. نصيحتي ليكم بقى: اوعى تقعد مع حد تتفاوض على سنجل ايشو الا ما تخليه مالتي ايشوز. يعني اي واحد بيبدا كلامه معاك ويقول لك انا خصمي 40%، انا خصمي 50%، حاول توسع الايشوز اللي انتوا بتتكلموا فيها، وما تخليهاش بس عباره عن خصم. قول له ايه؟ قول له ما تيجي نتكلم في البيمنت تيرمز، ما تيجي نتكلم في الكوانتيتي، ما تيجي نتكلم في الدليفري، ما تيجي نتكلم في كل حاجه. وسع الايشوز اللي معاه، لانك كل ما تقدر ان انت تحول الموضوع الديستريبيتيف اللي هو موضوع واحد بتتخانقوا عليه لمجموعه من المواضيع، فرصه نجاحك في التفاوض تبقى اكبر بكتير جدا. الفيديو ده انا مش عايزك تعرف فيه غير ان في نوعين للتفاوض: نوع بتتفاوض فيه على حاجه واحده وده اسمه سنجل ايشو، اللي هو وين لوز، اللي هو بيبقى الاتنين بيتخانقوا على تورتايه واحده صغيره، اي مكسب لواحد خساره للتاني، وده شكل سيء جدا جدا. النوع التاني انتجريتيف، وده مهم قوي ان يبقى فيه تكاملي، الطرفين بيسعوا على ان هم يكسبوا بعض. طيب المفروض ان انا اعمل ايه في حالات السنجل ايشو، او في حالات اللي هي بيحصل فيها كومبيتيشن بيننا احنا الاتنين على حاجه واحده؟ حاول توسع النقط وتخليها اكتر من نقطه، بحيث ان يحصل تكامل بينك وبين اللي قدامك فتنجح في التفاوض. طبعا التفاوض ليه استراتيجيز كتيره جدا هنتكلم فيها في الفيديوهات اللي جايه، وموفقين دايما باذن الله.